جينا للصيكان دابا البنات. هذا البنات ال sac راكم عارفين، هذا ال sac جديد ديال مايفا، ها اللوغو ديال مايفا البنات، ها هو ال sac فيه الجويب، ها هو ال sac ديال الحضور ديال الخريج. بقات فيه واحد اللعيبه. هانتوما البنات ال sac بالسنيسله غزال البنات. انا من اللي زوين في الشركة البنات، بنقول لكم واحد الحاجة اللي زوين في الشركه، فاش كتسجلي راه ال remise ديالك كتاخدي السلعة ديالك فابور، يعني كتاخدي اللي بغيتي فابور، ال commande ديالك كتاخديها فابور البنات. هذا حتى هو هذا راه مسكين. هانتوما البنات، ها هانتوما البنات، ها ال sac، هانتوما ال sac راه وترجع. ها انتم شحال البنات ما طرطق ما حتى حاجه. كاين الجلد اللي كيطرطق كيخصك ديري ليه كريم ولا فازلين باش يرجع. هذا راه هو البنات، راه من الاوائل. شوفوا الجلد ديالو خطير. l'échantillon ديال مايفا ما دائما عندي في ال sac. كاين هذيك حنا البنات، كاين هاد ال pochette حتى هي الحمراء وكذلك الجلد راه شي حاجة غزاله البنات. ها هي حتى هي. انا البنات كنوريكم راه غادي تسولوا ان هاد السيكان واش كاين. هاد السيكان البنات راه ما بقاوش، هادو ما بقاوش. هذا راه كاين البنات، هذا حتى هو، ها هو هذا كنديرو استعمال يومي. هذا البنات الاستعمال اليومي دائما، راه بزاف تاع البنات خداو. انا من محبي السيكان. هانتوما البنات، ها ال sac ها كيرجع كما كان بالنسبة يعني جلد. كاين هذا كبير، ها هو البنات حتى هو كان فيه واحد الجويب لداخل عنده السميطه. فهذا البنات راه ما بقاش، ولكن راه كندير لكم غير باش تشوفوا الجودة ديال السيكان ديال مايفا. ها انتم البنات، ها ال sac كتلقيه كيرجع كما كان. كاين هذا حتى هو قديم في مايفا البنات، ها هو حتى هو شي حاجة اللي همويه وزوينه، استعمال اليومي ديال الهسه. هذا فيديو البنات جدادات اللي كيسولوا على السيكان، كيسولوا على الجودة ديال السيكان، هما البنات.